السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ عندنا شو اسمه، عندنا اليوم أزلنا 2 طيور. ريتني زوجا. البلاج الفحل اللي هناك كان الزوج عند البصراوية هاي، والبلاج اللي هنا اللي ترملت ساعدتها حطيتها هناك فوق بهاي الخانة، وغطيتها بهذا القماش حتى ما يشوف الطيرة مالته او يشوف هذا، فيركز بس على الطيرة. هذا شو تأخر عندي خلينا نشوفكم شلون صار الجنح مالته. يعني جريت من عند 4 ريش، لو ما جرى احسن لي والله. من جريت هنا احس شوف الجنح مالته بعد شلون صار. والله يعني ما جاهن احسن لي، اذا بريشه احسن، بس النسي ما طلعت ايش برا. ما ادري جنحه عود. هذا بالحربات اذا شايفين هذا الفيلم طلعت من ايده سكاكين 3، هذا هم ابو عليه طلع من يده 3. هو شنو يطير يصعد ما عنده ما عليه شيء، بس هيك الريش مالته ليش ما اعرف. يلا نشوف بلكة الله يطول الريش مالته يستعدل، يعني نشوف الحل هذا. ذني بس يزوجن ذني كذن السود، اذا ما زوجن انا كذن احطهن شو اسمه، احطهن شلون هيك بالحله. اجيب هاي الخشبه احطها هيك واحبسهن بيها. هسه خلنا اشغل لكم الفلاش حتى اصوركم شو يصير جوا. وين الفلاش؟ هاي منه احبسهن بكت الله يزوجن واجي انقر بيها. اهم حطنا هن الطيرة هايجه، بس الفحل مو ذاك الهيجان اللي عنده، بعده مخلف. يمكن ريشه الثامنة 9 شوي. الفحلة تأخر يلا تزوج، عكس الطيرة لا، هذول يقنعوها ويجيبوها للدرب. ايش عندنا؟ ان شاء الله جه احتمال باكر انا اشوفكم ذني الفرخات ايش صار بيهن ما صار، شلون شكلهن. هذا واحد، هذا اسود بس ظهره بياض، طير مكعكل ظهره ابيض. عكس هاي الجو ذبت لي والله حلوات. انا اشوف الثاني ذبت لي اياه مكتب باسود، بس مكعكل مكتب باسود كأنه مساوي. شوف ذبت لي اياه مكتب باسود، بس شنو هذا مع محزم؟ ذبت لي اياه محزم. شوفون وانا باوع وعايف التصوير، ذبت لي اياه محزم. شوف هذا حلو والله، حتى كأنه بيزلوف. كعكولته هذا حلوه والله. انا عنده ريش اسود براسه، هذا انتظروا يعني يطلع في شيء حلو. اذا حلو ما ابيعه. هنا حله فارغه عندي، هاي مبيضة بيضتين وانا ادي افصلها. هاي الطبقه اشوف غير طيره ازوجها له، لان هاي الطيره حلوه وادي ازوجها الفحل تكون حلو، يعني عنده تراكي. هو او انتظر اشوف شي ذبل لي، اذا ذبل لي حلواته باقيين. والفحل ما مقصر، بس مو ذاك التراكي. هذا فحلها ذاك. هذا البسود يعني مكعكل حلو هو، بس ما ابي تراكي. راح احتمال اشلفه ابيعه. نشوف هسه احنا نخليه هسه ذن حبستهن. لا والله طلعن، دفع عن الخشبه وطلعن. هسه احبسهن بس يزوجن ذني. اشيل البصراويه وهاي السوداء حطي هنا، وهاي شوف حاطين الحله
ذن بس يزوجن حتى ذا بنكي المي حاطين الحله هنا، حاط هاي الوسطى حتى ما يشوفن، ما الفحل اذا شاف طيرته بعد ما يهيج على هاي الطيره. والنثي هم قلت خاف يعني حاطينها على غير واحد نغيرها. ذني باكر راح اجي اشيل الحلات مال هاي السود. بابا قلت له اشيل مال ذن السود، ذن السود هنا يزغل حتى ما تبيض هاي الطيره السوداء، وهاي الحله اشيلها وبقي بس ذن الحلتين، واحتمال هاي الثالثه ما بقيها. ايه ذن صغار 3 حلات ابقيهن. واحتمال انقل الطيور، يعني ذن الطيور الكبار مثل اشيل حلاتهم وانقل هنا بهذا البرج، اي اشيل الحالات مالتهم بهذا البرج انقلهن. شوف شلون صفطين بهذا البرج تصفيط حلو بهذا البرج، واخليهن هنا ارتبهن وانقلهن. وذن باقيين بي بس الفرخات لحد ما اجيب لي برج لاخ. عنديش برج صغير احط فيه الفرخات اعزلهن، وهذا كله نقله بذاك السطح. هناك نقله وين ذيك المبرده، ها بذاك السطح احطه بالركن، اخليه مده قولوا ياي يعني اخليه مده اسبوع شهر هيك لحد يعني ما ابني هذا البرج، اسوي برج كبير وابنيه وكمله، والنوب نرتبهن ونشوف شلون نصير. نخرج نطلع فرخه عمر واحد ونسويها، نعوفها على كل شيء ولا وقته. انا هسه راح اروح عندي شغله وارجع العصر للظهر اطيركم اياهن. يلا انتظروني خلينا نطيرهن. خليه احط هاي اي شباب، احلى شباب. اتمنى يعني ترفعوا لي المقطع باللايك، اهم شيء تعطونا لايك، اريد اللايكات يعني احب اللايكات حتى يزيد عندي المشاهده، يزيد عندي المشتركين، يطلع المقطع الفيديو يشاهده اكثر من شخص. اتمنى من عندكم وطلب اخوي انه تدعمني باللايك، وشكرا لكل من دعمني. هاي خطنا يدني الحمر، شفتوا يمكن البارحة شلون صعدن بالمطيار. بعد ما هملتهن اخذت لي فترة شوي هاملهن وما جاي اطيهن، حاقهن بالمطيار صار فوق هسه شوي التصوير يعني يذوجني الجزء خاف ولا يشعل على الاضاءة حتى بوقع براحتي. طبعا ثاني شطه دخت فوق اصور خبطني الحمر. الارافل يختلف عن الحمر، يعني هذا يجوز جنحه يختلف عن هذا الجنح. خلي حط هم ما اقدر اخرب على الولد ابو الحمر. ها خلينا ننزل هاي، هذا الطبينه ينزل حتى لو مو شفنا ينزل. شو ما احلى شباب واحلى متابعين، اشكركم اني. خلي شويه هم ياخذن راحه، هم نطير المره الثانيه وارجع لكم. اي شباب رجعنا بعد ما ارتاحنا لنا ربع ساعه، وهسه جبت الستان حتى نصور. تعلمت على الستان اصور، بعد فيديو ما اعرف اصور. هاي الفيديو مالت البارحه، ابن عمي جاي يسوق بالسياره وشاف واحد عنده حلات
مع بكيه قال ابو عاشق الارافل اشترى حلات وش اسمه، وكل حلات اشتراهن. فكل هاي طبعا مو لي، ما عبالكم شاد حلات وش اسمه راح اسوره يعني مو لي، بس هيجي هذا حبي شاقه وياي صور لي، قلت له جيب المقطع خلنا انزله، فاخذته ونزلته. خبطن اياهن شو اسمه زواج الاثنين. شوف هالعودة ايش كبرها ثقيلة، وهذا فيه شو اسوي لها. شفت يعني ما عنده مجال، حتى عودة ما بي حل اجيب، اتعاجز وهاي من النوع الكسول طبعا، مو شاغول وش اسمه وهاي لا. البارحة واحد علق لي تعليقه، يعني هو سعودي ما كان تعليقه، انت تقول مو تقول دالحين هذا تقول الطير بتاعك وانت صايده، ما اعرف يحكي مصري ما ادري سعودي ها، وتقول الدب بتاعك وانت صايده. انا جارك وادري بك، لك وينك وجيراننا مصري ما ادري سعودي، وين بتبطلون هاي الكلاوات؟ ها بطلون هاي الكلاوات مالتكم، خلونا نتونس، خلينا هاي شنو انت تجيني سعودي جيرانك وينك؟ عم على عيني راس كل السعوديه مو كلهم يعني الناس الزينه المحترمه وهاي كل هذا، اي شخص خلوق وهذا ما عنده اي شيء. كل العرب كل من هناك اي واحد، انا ما عندي ضد اي واحد او ضد اي شخص، بس انه يكون انسان مهذب وعنده اخلاق ما يتجاوز، احط على عيني على راسي. اني اشكركم هواي اللي شفت اليوم طيرت لكم وياهن، هذا قدرت عليه طيره. المهم تونستوا، اذا عندكم شيء او سؤال او اي استفسار تقدر تجيبها بالتعليق، عندي معلومه جاوبك عليها، ما عندي ابحث عنها واعطيك اياها، ماكو اكو هواي شباب يقرون التعليقات هم يقدرون يجاوبوك عليهن. والمهم التواصل، نتونس نتمتع، الدنيا ما تسوى. اللي هنا مقطع الفيديو، لا تنسونا باللايك، فعل لنا الجرس، وحط لنا لايك حلو وتعليق حلو، والسلام عليكم في امان الله.